جاوبيني على السؤال تاعي، جاوبيني على السؤال تاعي ونحطك جولة، ما كانش مشكل. جاوبيني على السؤال تاعي. أقول لك أنا فقير يا ابني. يلا تجاوبك تجاوب. جاوبك تسولف شو تريد؟ الفوطو اللي راكي دايرتها على راكي دايرة تاع وحده مزلطه ومانيش عارف، ودايره هاك ودايره هاك، وانت من بعد كي نطلع عليك نسيبك عجوزه مكحكحه، علاه؟ يا رب. دروك ما تجاوبينيش. انا حطيتها يا اخوي، انا حطيتها. يا بنت انا الحق. حطيت الصورة. ديري الصورة قولي تاعك لي الحقيقية، على راكي ديري تصاور تاع الدمادات الزينين، ولا ديري تاع التراكه، ولا مش عارفه كي ديري. محسوب بها تغلطي بوجه عندي يا واه. ها يا على ابني ما ديريش أنا الصورة عمري تاعك. 80 سنة، أنا 80 عمري سنة، على ما 80 ديريش سنة، ما تاعك. حد يطلع علي. انا كي نشوف تصويرتك حطوا لي هكا الصورة.